السلام عليكم. غنشوفوا ان شاء الله في هاد التيب اللي هما لي فونكسيون سامبل. شنو كنقصدوا بلي فونكسيون سامبل؟ لي فونكسيون اللي كيتستعملوا بزاف بحالاش هاد لي فونكسيون بحال لا فونكسيون سوم، بحال لا فونكسيون موين، لا فونكسيون مين ولا فونكسيون ماكس اي لا فونكسيون رونغ ديال الكلاسمون. دونك كما كتشوفوا عندي في هاد التي بي، اول حاجه غادي تعملوها هي سيزير لي دوني سي دي سو dans une feuille Excel et enregistrer là dans votre dossier sous le nom TP4. يعني غادي تكتبوا هاد لي دوني، ملي غادي تكتبوا هاد لي دوني غادي انغوجيستريهم، يعني غادي تسجلهم في الدوسي ولا في البيرو في اي بلاصه سو لو نون TP4. دونك انا ديجا كتبتهم، ديجا وجدت هاد الفيشي هذا كما كتشوفوا هذا ديجا واجد. غادي ندوز لي كيسيون اللي جايين من بعد. دونك لا كيسيون اللي جا من بعد هو فيزيوني لا بلاج دي سيلول سويفونت من A1 حتى ل L1. دونك يعني هاد لي سيلول اللي عندنا، هاد لي سيلول هادو اللي كتبدا من A1 حتى ل L1 غادي ندير لهم فيزيوني. دونك شنو هي فيزيوني؟ فيزيوني هي غادي نوحد، يعني غادي نجمع هاد لي سيلول كاملين باش يوليو سيلول وحده. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني هاد لي سيلول من من A1 حتى ل L1 وغادي نكليكي على فيزيوني اللي كاينه في لا زون، اللي كاينه في لونغلي اكوي في لا زون الينيومون. ونكليكي على فيزيوني اي سونطري. غير هنا في فيزيوني اي سونطري عندنا بزاف ديال لي شوا. الا كليكيت على هاد الفلاش عندي بزاف ديال لي شوا، منهم فيزيوني اي سونطري اللي كتكون بار ديفو على برا، كاينه فيزيوني وكاينه فيزيوني عاديه. دونك الا كتلاحظوا كاين انولي فيزيوني سيل. دونك كل وحده راه تحت لنا الشرح ديالها. دونك الثانيه لا فيزيوني كاينه في لوبسيون الثانيه، فيزيوني لي سيلول سيليكسيوني دون لا ميم لين اون اون سيلول بلي غروند. وحنا غادي نختاروا فيزيوني اي سونطري. لاحظتوا معايا هاد لا سيلول، دونك هاد لا فونكسيون هاد لا سيلول، هاد لي سيلول اللي عندنا من A1 حتى ل L1 ولاو سيلول وحده. هذا بالنسبه لا دوزيام كيسيون. بالنسبه للتروازيام كيسيون اللي هو تروازيام كيسيون، عندنا تما فيه تروازيام كيسيون ميتر اون فورم لو تيتر لا تاي، يعني لو تيتر اللي هو بولتان في لا تاي ديالو غادي ندير 25. لا بوليس كوميك 100 ام اس، يعني النوع ديال الخط. في لا كولور دو بوليس فوتر شوا، يعني اللون ديال دونك لا بوليس هو النوع ولا كولور هو اللون ديال الخط. لا كولور دو رومبليساج هي الخلفيه ديال لا سيلول. اي لو ستيل غرا، يعني مغلظ الكتابه، طريقه سميه الكتابه. دونك غادي نمشي للفيشي ديالنا اللي هو تي بي 4. غادي نسيليكسيوني لا سيلول اللي هي بولتان. من بعد باش نموديفي لا تاي دو بوليس غادي نمشي لونغلي اكوي في لا زون بوليس، تما غادي نبدل لا تاي. دونك اذا لاحظتوا هاد الارقام اللي كنكليكي على الفلاش ديال التاي ما غاديش نلقى 25. دونك من الاحسن تكتبها بيديك وكليكي على اونتر. لا بوليس بنفس الطريقه، سواء كتكتبها بيدك او لا كتقلب عليها. دونك غادي نكتبها بيدي انا كوميك 100 ام اس، كوميك 100 ام اس. غير اون فوا تبان لك مكتوبه كامله غادي تكليكي على اونتر. لو ستيل غادي نكليكي على جي غرا وايطاليك على اي. وبالنسبه لا كولور دو رومبليساج، لا كولور دو بوليس اختار اللون اللي يعجبك. غادي نختار لا كولور بلو بلو. وفي لا كولور دو رومبليساج غادي نختار لا كولور باغ اكزومبل فيغ كلير. اذا لاحظتوا ما كتبانش مزيان، باش تبان لي مزيان غادي نمشي للين لا زون لين اللي بين لا لين 1 الى لين 2 بيناتهم واحد الخط. غادي نكليكي عليه دوبل كليك حتى كتبان لي لا سوري بهذا الشكل. غادي نكليكي جوج المرات باش السيلول ترجع تبين كامله داك البولتان اللي ما كانتش كتبان تولي تبان كامله. هذا بالنسبه لا كيسيون اللي هو 3. بالنسبه 4 ابليكي اون بوردور دو فوتر شوا سور لا بلاج دو سيلول من A3 حتى ل L13. يعني غادي نأطر هاد الجدول اللي كتبنا، يعني هاد المعطيات اللي كتبناهم من A3 حتى ل L3 غادي نقوم بالتأطير ديالهم. باش نقوم بالتأطير ديالهم يعني ندير لهم واحد لا بوردور. غادي نسيليكسيوني هاد لا بلاج دو سيلول من A3 حتى ل L3
دونك باش ندير الاطار غادي تمشيو لونغلي اكوي لا زون بوليس في ليليمون ولا لا كوموند بوردور غادي نكليك على هاد الفلاش من بعد غادي نكليك على اوتر بوردور دونك اون فوا كنكليك على اوتر بوردور غتبان لينا واحد لا فونيتر صغيره واحد لونغلي صغيره غادي نتسنى دونك اون فوا تبان لينا هاد لونغلي الصغيره فيها بزاف ديال لي زونغلي هاد لا فونيتر الصغيره فيها بزاف ديال لي زونغلي فيها لونغلي نومبر لونغلي الينيمون لونغلي بوليس لونغلي بوردور رومبليساج اي بروتيكسيون دونك انا غادي نمشي لونغلي بوردور غادي نكليك على لونغلي بوردور فيها بزاف ديال لي زون لا زون لين لا زون كولور لا زون بريسيليكسيون اي لا زون بوردور دونك بالنسبه لا زون لين فيها لين كولور يعني غادي نختار لو ستيل النوع ديال الخط اللي غادي نأثر به غادي نختار هاد لو ستيل هذا نختار واحد اللون باغ اكزومبل غادي نختار لا كولور بلو فونسي وفي بريسيليكسيون واش يعني اما كنكليكي على اوبن يعني كنحيد داك التاثير اذا كان عندي جدول لي دوني مأثرين غادي نحيد باش نحيد لهم هذا الاطار غادي نكليك على اوبن بغيت نأثر الجدول غير من لو كونتور يعني الاطار الخارجي كنكليكي على كونتور بغيت تاثرهم حتى من الداخل يعني حتى داك الاطار يبان من الداخل غادي تكليكي على انتر دونك انا كليكيت على كونتور ونختار واحد لو ستيل اخر واحد لا كولور نبدل مثلا غادي نختار هاد لا كولور وهذا هاد لو ستيل اللي اختاريت وهاد لا كولور اللي اختاريت غادي ابليكيهم على لا بوردور اللي كاين في الانتيريور يعني من الداخل من بعد كنكليكي على اوكي دونك هذا بالنسبه للتاثير كما لاحظتوا راه تاثر بداك الشكل بداك الستيل اللي اختاريت انا دونك هذا بالنسبه للبوردور هذا بالنسبه لا كيسيون 4 5 centrer verticalement et horizontalement tout le contenu de la plage de cellule A3 حتى ل L13 يعني هاد لي دوني اللي عندنا في هاد الطابلو غادي نأثرهم يعني غنسيليكسيوني اول حاجه وغادي نجيبهم في السونتر يعني في الوسط ولكن في الوسط عندنا جوج اختيارات في او سونتر يعني فيرتيكالمون اي اوريزونتالمون دونك باش نجيبهم في السونتر verticalement et horizontalement غادي تمشيو لونغلي اكوي في لا زون alignement هنا عندي deux options la première ligne فيه aligné en haut au centre aligné au centre et aligné en bas يعني اما هاد الكونتوني يعني المحتوى ديال هاد لي سيلول النص اللي كاين في هاد لي سيلول اما يكون الفوق واما في الوسط واما لتحت اما لا دوزيام هاد يعني هاد الثلاثه الفوقانيين هاد ديال فيرتيكالمون عموديا اما الفوق واما في الوسط واما لتحت هاد الثلاثه اللي كاينين تحت اما اغوش دونك هادي سميتها اليني اغوش اما سونتري يعني غادي يكون في الوسط او لا اليني ادروات دونك حنا بغينا هاد التحتانيه اوريزونتالمون افقيا هاد الثلاثه هادو افقيا وهاد الثلاثه الفوقانيين عموديا دونك انا غنكليك على سونتري فيرتيكالمون et centré horizontalement باش لو كونتوني كيكون في الوسط ديال لي سيلول دونك هذا بالنسبه لا كيسيون 5 او لا 4 دونك كنظن 5 6 appliquer une couleur de remplissage de votre choix sur la plage de cellules A3 L3 ومن A4 حتى ل L13 يعني هاد لي سيلول من A3 حتى ل L3 من A4 حتى ل R4 غادي نبدل لهم الخلفيه ديالهم باش نبدل لهم الخلفيه ديالهم خصني نسيليكسيون هاد لي سيلول اللي هما من A3 حتى ل L3 اذا بغيت نسيليكسيونيهم او ميم طون يعني في نفس الوقت غادي نكليك على توش كونترول ونعاود نسيليكسيوني من A4 حتى ل A13 بالنسبه لا كولور دو رومبليساج غادي نمشيو لونغلي اكوي لا زون بوليس هاد لا كوموند اللي سميتها لا كولور دو رومبليساج ونختار واحد اللون ثم اختاروا اللون اللي يعجبكم دونك غادي نختار باغ اكزومبل هذا الفيول اكسونسياسيون 4 بلو كلار 60% وغادي نكليك على لا كولور وهذا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 6 7 extraire la note minimale et la note maximale de chaque étudiant dans les colonnes note minimale et note maximale
يعني في هاد لا كيستيون غادي نستخرج يعني في لا كولون اش وفي لا كولون اي. في لا كولون اش غادي نستخرج لا نوت مينيمال، وفي لا نوت ماكسيمال غادي نستخرج اكبر نقطه. دونك في لا نوت مينيمال يعني هنا غادي نستعمل لا فونكسيون مين. في لا نوت ماكسيمال يعني اكبر نقطه غادي نستعمل لا فونكسيون ماكس. دونك كيف يمكن لي نستعمل هاد لا فونكسيون؟ سوا كتكتبها بيدك، سوا غادي تكليكي في هاد لا سيلول اللي هي اش 4 ديال ليتيديون او ليتيديونت الاولى اللي هي هاجر. غادي نكليكي في هاد لا سيلول، نسيليكسيون هاد لا سيلول اش 4. من بعد غادي تمشيو لونغلي اكوي في لا زون ايديسيون. في لا زون ايديسيون هاد سيغما هي الاسم ديالها سوم، تلقاو فيها سميتها سوم. دونك ملي غادي نكليكي على هاد الفلاش غادي نلقاو هنا لي فونكسيون اللي كيتستعملوا بزاف. كاينه لا فونكسيون سوم، لا فونكسيون موين، لا فونكسيون ان بي، لا فونكسيون ماكس، لا فونكسيون مين. دونك حنا بغينا اصغر نقطه يعني غادي نكليكي على مين ونعاود نسيليكسيوني هاد لا بلاج دو سيلول. هاد لا بلاج دو سيلول من اغاب يعني لا نوت ديال العربيه حتى لا نوت ديال الانفورماتيك. غير نكليكي نسيليكسيوني ومن بعد نكليكي على اونطري. لاحظتوا معايا هو من انطلاقا من هاد لي نوت جبد لي اصغر نقطه. دونك سوا كتستعملوا لا فونكسيون اللي كاينه تما الفوق يعني في لا زون ايديسيون، او لا تكتبها بيدك. دونك غادي لا دوزيام سيلول غادي نكتبها بيدك، غادي ندير ايكال، ندير لا فونكسيون مين، نفتح البارونتيز ونسيليكسيوني يعني نفتح القوس ونسيليكسيوني لي نوت ديال ليتيديون اللي سميتو ريان. دونك غادي نسيليكسيوني هاد لي نوت من اللغه العربيه حتى لانفورماتيك. لاحظتوا هنايا عندي بي 5 اللي سيليكسيوني عطاني بي 5 2 بوين جي 5. شنو كتعني هادي؟ هاد 2 بوين اللي بين بي 5 و جي 5، بي 5 هي 17 لا نوت ديال العربيه، و اف اولا جي 5 هي لا نوت ديال لانفورماتيك. يعني 2 بوين كتعني من الى، يعني من بي 5 حتى بي حتى جي 5. اما كنستعمل 2 بوين يعني من الى، داكشي اللي محصور بين بي 5 حتى جي 5 تا هو داخل. اذا استعملنا بوين فيرغول نقطه فاصله يعني غير هاد لا سيلول هي وا اي. من بعد غادي نزيد البارونتيز اون كليكي على اونطري، وفي الاخر غادي ندير لانكريمونطاسيون. سيليكسيوني لا سيلول اللي فيها 14 اولا 8، وغادي نكليكي على لو بوين انفيريور ا دروات يعني كتبان لي لا سوري اون غرا واحد اللون اللي هو كحل، وندير لانكريمونطاسيون باش نستخرج جميع النقط الصغيره اولا ادنى نقطه ديال جميع التلاميذ. لا ميم شوز غنديرو في النوت ماكسيمال. دونك غادي نكتبها بيدي، الاحسن نكتبوها بيدي باش نعقلو عليهم. ندير ايكال ماكس هي لا فونكسيون اللي كتجبد لينا اكبر نقطه. نفتح البارونتيز نفتح القوس اون سيليكسيوني لي نوت ديال ليتيديون الاولى اللي هي هاجر. من بعد نسد البارونتيز نفتح القوس ونكليكي على اونطري، وفي الاخر ندير لانكريمونطاسيون. دونك هذا بالنسبه لا كيسيون ديال مين والماكس اللي هو 7. بالنسبه لا كيسيون ديال كالكول لا سوم اي لا مويان دو شاك اتيديون اللي هو 8. كالكول لا سوم يعني نحسب مجموع ديال النقط، يعني النقطه ديال العربيه زائد الفرنسي زائد سبور زائد اس في تي زائد لونجلي زائد لانفورماتيك. المجموع ديال النقط يكون هنا ديال جميع التلاميذ، ولا موين هو المعدل العام ديالهم. دونك كيفاش غادي ندير هذه؟ بنفس الطريقه، اما كتكتبها بيدك اولا كتطلع لا فونكسيون سوم. دونك حنا الاحسن نكتبها بيدنا. غادي نستعمل غادي نكتب ايكال يعني غادي نكتب هاد لا سيلول ايكال ديال سوم ونفتح القوس ونسيليكسيوني غير النقاط، ما ندخلش معاهم لا نوت مينيمال الى نوت ماكسيمال، يعني غير من اللغه العربيه حتى لانفورماتيك ما نزيدش معاهم لا نوت مينيمال وما نزيدش معاهم لا نوت ماكسيمال، ونسد القوس. من بعد غادي نكليكي على اونطري. لاحظتوا معايا نعاودها هنا لتحت. دونك ايكال فونكسيون سوم
on sélectionne les notes ديال le deuxième étudiant اللي هو ريان حتى لانفورماتيك. كما قلت لكم ما ندخلش لا نوت مينيمال ولا نوت ماكسيمال، من بعد نزيد القوس ونعمل لانكريمونطاسيون. فوالا باش نفس لوبيراسيون كتعاود على لي زيتيديون كاملين ديالها. هذا بالنسبه لا فونكسيون سون. عندنا لا فونكسيون موين بنفس الطريقه ايغال لا فونكسيون موين اللي كتحسب المعدل المتوسط. نسيليكسيوني لي نوت ديال لي زيتيديون ونسدد القوس، نعاودها لتحت واحد عطاني 12. ندير ايغال لا فونكسيون موين ونسيليكسيوني نفتح القوس ونسيليكسيوني لي نوت ديال التلميذ الثاني. من بعد نسد القوس ونكليكي على اونتري ونعمل لانكريمونطاسيون. هذا بالنسبه لا موين. لا ديرنيير كيستيون اللي هو ديال الكلاسمون، السؤال الاخراني متعلق بالكلاسمون اللي هو ماشي السؤال الاخراني قبل الاخراني. دونك كلاسي لي زيتيديون سولون لور موين، يعني غادي نرتب هاد التلاميذ على حسب المعدل ديالهم. باش نرتبهم على حسب المعدل ديالهم كنكليكي في لا فونكسيون كلاسمون. دونك دابا قبيله كنا كنكتبوها بيدنا، دابا من الاحسن ما نكتبوهاش بيدنا. من الاحسن اللي ضبط هاد لا فونكسيون رونغ مزيان كتبها بيدو ماشي مشكل. دونك في هاد الحاله غادي نستعملو غادي نسيليكسيوني لا سيلول ديال لا بروميير ايتيديونت اللي هي غادي نكليكي عليها، غادي نكليكي في لا سيلول ديالها ديال الكلاسمون. من بعد غادي نطلع لا بار دو فورمول وغادي نكليكي على اف دو اكس. دونك لا فونكسيون اف دو اكس انسير اون فونكسيون. دونك ملي كنكليكي على اف دو اكس كتبان لينا واحد لا فونيتر صغيره اللي هي الاسم ديالها انسيري اون فونكسيون. دونك في هاد انسيري اون فونكسيون عندنا هنا واحد كومبو بوكس فيه او سيليكسيوني اون كاتيجوري. هنا غادي نلقاو لي فونكسيون ديال ليكسيل كاملين، منهم سوم موين مين وماكس ان بي، وفيهم حتى لا فونكسيون ديال الكلاسمون. دونك اذا كليكيتي على تو غادي نلقاوهم كاملين لي فونكسيون اللي كيتستعمل في ليكسيل كلهم. حنا بغينا نقلبوا لا فونكسيون ديال الكلاسمون. لا فونكسيون ديال الكلاسمون سميتها رونغ. دونك في لا زون دو ريشيرش فوق غادي نكتب ار ا ان جي يعني رونجمون. دونك غادي نكتب هاد لا فونكسيون ومن بعد نكليكي على ريشيرش. لاحظتوا هاهي لا فونكسيون رونغ. غادي نسيليكسيوني لا فونكسيون، عطانا بزاف ديال لي فونكسيون اللي فيهم رونغ. ايكواسيون رونغ، رونغ بوان بورسونتاج. غادي نستعملو هاد لا فونكسيون رونغ ونكليكي على اوكي. اون فوا كنكليكي على اوكي كتفتح لينا هاد لا فونيتر الصغيره فيها ثلاثه ديال لي زون. لا بروميير زون الاسم ديالها نومبر، لا دوزيام زون فيها لو نون ديالها هو ريفيرونس، لا تروازيام الاسم ديالها هو اوردر. دونك هنا في لا زون نومبر اللي كنقصدو به هنا في هاد لا زون نومبر هو غادي نحط فيها لا موين ديال التلميذ المعني بالامر، يعني اللي غادي ندير له الترتيب ديالو. التلميذ المعني هو هاجر، يعني غادي نمشي نكليكي في لا موين ديالها، خصني نكليكي في هاد لا سيدي. دونك التلميذه هي هاجر، غادي نمشي نكليكي على لا موين ديالها اللي هو 12. الريفيرونس لا زون ريفيرونس يعني هاد لا موين اللي هو اللي كاين في كاربعة كا 4 خصني نقارنو مع النقط كاملين مع لي موين كاملين، يعني خصني نسيليكسيوني لي موين ديال لي زيتيديون كاملين بما فيهم داك التلميذ اللي غنرتبو. يعني غادي نكليكي في ريفيرونس ونمشي نسيليكسيوني لي موين كاملين بما فيهم التلميذه الاولى. صافي كنسيليكسيوني لي موين كاملين اللي هما من كا 4 2 بوان حتى كا 13. دونك هاهي لا كولون كا الاولى كا 4 حتى الكا 13 بيناتهم 2 بوان، ولكن هادو خصني نسيليكسيونيهم ونعمل لهم دولار. علاش؟ باش ملي نعمل لانكريمونطاسيون ما يتبدلوش
من الانكريمونطاسيون ديما النقطه الفوقانيه ديال التلميذ غادي يقارنها مع جميع النقط. دونك هاد لا زون ريفيرونس $2 مليون. دونك نسيليكسيوني هاد لا زون لي دوني اللي كاينين في هاد لا زون اون كليكي على F4. لاحظتوا عطاني دولار قبل كا، دولار قبل 4، دولار قبل كا، دولار قبل 13. اما هاد لا زون اوردر متعلقه غير باش كيفاش نرتبهم، واش نرتبهم ترتيب كرواسون او لا décroissant. اذا لاحظتوا معايا est un numéro le rang de l'argument dans la liste triée par ordre décroissante اللي كندير 0. اما ملي غادي ندير شي فالور اللي مختلفه على 0 غادي نرتبهم بطريقه عكسيه. دونك نخليوها خاويه ما ندير فيها شي حاجه باش كنرتبهم من الكبير للصغير. دونك كليكي على اوكي. لاحظتوا معايا هنا هاجر عطاها لومبلاسمون او البلاسمون ديالها هو رقم 10 في لا نوت. في الاخر غادي ندير لانكريمونطاسيون كما كتشوفوا. لا بروميير نوت اللي هي 16.67، لا دوزيام نوت اللي هي 16.5، تروازيام نوت اللي هي 15.69، كاتريام نوت اللي هي 14.83 الى اخره، الى اخر نقطه اللي هي 12. دونك الكلاسمون هنا ما كيغلطش في الكلاسمون ملي كنديروا هاد الطريقه هادي كما وريتكم. يمكن لكم تعاودوا الفيديو باش تطبقوا هاد لا فونكسيون. اخر سؤال اللي هو افيشي دو نومبر ابري لا فيرغول بالنسبه لي نوت كاملين، يعني هاد النقط كاملين غادي نافيشيهم بجوج الارقام مور الفاصله. باش نافيشيهم بجوج الارقام مور الفاصله سنسيليكسيوني هاد لا زون اللي فيها غير الارقام من غير طبيعه الحال ديال الكلاسمون ما عمرناش نديروه لان لي نوت من الاحسن يكونوا جوج الارقام مور الفاصله. دونك غادي نسيليكسيوني هاد لي نوت كاملين بهم. من بعد غادي تمشيو لا زون لونغلي اكوي في لا زون نومبر وغادي نختاروا. دونك نشوف واش عندي هنايا ها هي نومبر، يعني نختاروا نومبر اللي فيها كيحطوا معايا جوج الارقام منفصله. غير غادي نكليك على نومبر، جميع النقط غادي تافيشاو بجوج الارقام مور الفاصله.